السلام. اليوم جيتكم بالبيدنجال les aubergines au four farcies ب la viande hachée والبطاطا. C'est très bon, enfin j'ai changé juste la composante ou la façon de faire. نحتاجو bien entendu البيدنجال، نغسلوه، ننظفوه، نحيولو هذاك الراس ونوليو نقطعوه en lanières، ونكونوا موجدين قدامنا un récipient فيه الماء والملح. على بالكم بلي البيدنجال يشرب الزيت بزاف، donc لازم نقصولو شويه. كي نحطو الماء والملح ينقص شويه، devient c'est une éponge en quelque sorte، يشرب بزاف الزيت. بعد ما قطعت البيدنجال تاعي كامل، راني حطيته في الماء والملح، نخليه de côté، ونولي نجيب البطاطا نقطعها des rondelles. البطاطا باش نحطوها، enfin vous allez voir كيفاش درتها. نقليوها هي الاولى، ومن بعد نوليو نصفيو البيدنجان، نمسحوه مليح ونقليوه. دركا نوليو نديرو la sauce اللي تروح la farce. Voilà la viande hachée راني حمصت، درتها، je l'ai fait passer شويه في الزيت. دوك نرابي ال courgettes في la râpe الخشينه ainsi que ال carottes رابيهم. البصل c'est bon، حطيته مع الثوم، راني رابيته وحطيته مع la viande hachée، شويه زيت bien sûr. نوليو نرابيو la tomate، نحطو مع هاد la farce هاي ديك هنا فوق النار. قلنا des légumes، نحطو بابريكا، ملح، فلفل كحل، ونحطو نص مغرف تاع tomate concentrée، tomate تاع la boîte. Voilà، دوك كلش راه واجد طايب، la farce طايبه، bon les aubergines ainsi que البطاطا راهم طايبين. احكموا un plat كيما تحبوا، soit rond ولا انا le rond كبير بزاف، درت donc في le carré. نتوما ديروا في اي moule عندكم، كي تعود عندكم بزاف، parce que انا les aubergines ما عنديش بزاف، راح ندير un petit plat. راكم تشوفوا راني نلقم برك من التحت، شويه بطاطا، شويه aubergines، نحط la farce، نحط une couche تاع la farce، من بعد نزيد نحط une couche تاع بطاطا. Voilà، حطوا لها البطاطا هذيك اللي n'importe، تخليو شويه باش pour la décoration، خليو quelques rondelles مليح باش نديروهم une décoration من الفوق. نزيدو نحطو une couche تاع farce، نزيدو نغطيوها بالبطاطا، les rondelles de pommes de terre. دركا نحطو ال fromage، fromage اللي عندكم. انا عندي portion، حطيت portion، نتوما اللي عندكم، عندكم du râpé، عندكم ساندويتش، عندكم حطوا. Voilà، دوك نقلبو هادوك les lamelles تاع les aubergines، نقلبوهم باش نديرو petite décoration. Voilà، دركا نجيب البطاطا نديرها sous forme de rose. Voilà، حطيت الطوماط، هذا فلفل حلو، وهادو les olives. دركا نحطوه في le four 180 degrés. Voilà، le plat تاعنا راهو واجد، طايب مليح. نحطوا له شويه معدنوس bien sûr، لازم معدنوس، هي اللقطه، اللمسه الاخيره quoi. نتمنى لكم شهيه طيبه، مع السلامه، الى الملتقى ان شاء الله.